بتضغط عليا عشان اول واحده ابقى شاطره في المذاكره بطلع الاولى في الفصل. كنت بلعب كذا رياضه يعني، كانت بتقولي عادي والرياضات حلوه وبتاع، وكنت انا دلوقتي بلعب فولي وبتشجعني اكتر ان انا اكمل وما اقفش. كل يوم لازم هي بتيجي مثلا بتشجعني بتقولي احاول تضغط على نفسك لازم تبقى احسن واحد وكده، وهي وبابا بيحبوا يشجعوني دايما في اي رياضه بلعبها يعني، بلعب كره يد وبلعب كاراتيه وبيشجعوني في كل رياضة بلعبها، عايزين يشوفوني بطل مثلا في المستقبل. ركزي وذاكري عشان عايزاكي تبقي طالعة الأولى على طول، ولما مثلا بجيب درجة مثلا حلوة أو وحشة تقولي في أحسن من كده أنت عملتي اللي عليكي. لما باجي ذاكر بروح أوريها بتقولي شاطرة يلا كملي، أنت بتفضلي دايما شاطرة. أنا عايزاك تبقى شاطر وخليك دايما في المستوى ده، ولازم تبقى كويس في المذاكرة عشان تبقى شاطر ويبقى كل الناس بتحب. يعني بتقولي ان في احسن وبس ركزي وان شاء الله هتعرفي تعملي كل حاجة. دايما بتقولي ربنا يوفقك ان شاء الله وايام الامتحانات تقعد تدعيلي بنجاح. بتفضل تذاكرلي وبتفضل لما بكون مش فاهم حاجة بتخليني احاول افهمها وبتقولي ده درس سهل وتسهله عليا. كل سنة وانت طيبة يا ماما. كل سنة وانت طيبة وقولها ان هي دايما تقف جنبي وهي شكرا. كل سنة وانت طيبة ربنا يخليكي لينا افضل ام في الدنيا. كل سنة وانت طيبة يا ماما، بحبك قوي ربنا يخليكي لينا. بحبك يا مامي، كل سنة وانت طيبة يا احلى ام في الدنيا. كل سنة وانت طيبة يا ماما احلى ام في الدنيا. كل سنة وانت طيبة يا ماما يا احلى ام. كل سنة حضرتك طيبة يا ماما، وإن شاء الله كل عيد أم كل الأمهات تبقى كويس. علمني أنا بحبك قوي يا ماما ونفسي تبقى على طول مبسوطة وبحبك قوي. كل سنة وأنت طيبة يا ماما وأنا بحبك جدا. سنة أنت طيبة يا ماما بحبك خالص. شكرا يا ماما على كل الحاجات اللي أنت بتعمليها لي وربنا يخليك لي. كل سنة وحضرتك طيبة يا ماما. كل سنة وأنت طيبة يا ماما أنا بحبك قوي. كل سنة وانت طيبة يا ماما بحبك قوي. كل سنة وانت طيبة.